اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده معصوما، ولا تدع فينا ولا منا شقيا ولا محروما. حياكم الله جميعا، وافدين ومستقبلين، وسلام ربي عليكم ورحمته وبركاته، كل باسمه وصفته ولقبه شيبا وشبا. في هذه الليلة السعيدة وهذا الجمع الطيب المبارك، إن شاء الله سنقوم بإجراء عقد زواج ابننا ابن الطيبين جهاد رائد درويش حبايب، نحبك من قلوبنا يا جهاد، على ابنتنا صاحبة الصون والعفاف ابنة الأكرمين رنين عماد فايك بكري، إن الجذور عليها ينبت الشجر يا عماد. ولذلك نبتهج ونتضرع إلى ربنا سبحانه أن يكون زواجا مباركا وحفلا بهيجا ووجودا طيبا وبصمة إن شاء الله يكون فيها العرسان فيما بعد أحباء سعداء طيبين مكرمين. حياكم الله باسم الخال أبو رائد وأبنائه ومن حضر معه من الضيوف، ها نحن ذا أخي عماد في بيتكم العامر آل قعدان، أيها القعدانيون الأكارم مع القطوميين المكرمين، مهما أمرتم لبينا، ومهما اختططتم من طريق فنحن رهن إشارتكم، وجزاكم الله كل خير جميل. بارك يا أهل العريس فرح الليل بالميدان، بارك يا أهل العريس وسعوا ابواب الديوان، جيبوا ضو الفوانيس الفرحة الليل بالميدان. بارك يا أهل العريس وسعوا ابواب الديوان، جيبوا ضو الفوانيس الفرحة الليل بالميدان. أصحابه يلتموا يا بن عمو، نادوا أصحابه يلتموا، محلى زغرودة أمه فرحتها بزين العرسان. بارك يا أهل العريس وسعوا أبواب الديوان، جيبوا ضو الفوانيس الفرحة الليلة بالميدان. علي بوابة هالدار يا ابو العريس المغوار، علي بوابة هالدار يا ابو العريس المغوار، علي بوابة هالدار يا ابو العريس المغوار، علي بوابة هالدار، هلي ورحب بالزوار صب القهوة بالفنجان. بارك يا اهل العريس وسع ابواب الديوان، جيبوا ضو الفوانيس الفرحة الليلة بالميدان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جمعنا مع أحبة شغفهم في قلوبنا وهاماتهم مرسومة في عقولنا،
ونسبهم من ذي قبل قد خلط دماؤهم بدمائنا. جل من قائل: وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. تعالى في علياءه إذ قال: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إنها لمكرمة والله أن نعرف نسبنا في جلجلية وأن تتكرر مصاهرتنا إياهم. أهالي جلجلية الأكارم، آل قعدان المكرمين، البكريون الكرام، جهتنا المتواضعة هذه سيكون لها ما بعدها من خطبة عامة، وسيكون في الخطبة إن شاء الله جيش عرمرم يزحف إليكم، أوله في دياركم وآخره عند منابت بيوتنا. ذلك تكريما لكم وإجلالا لمقداركم. أما اليوم وفي هذه الأمسية المباركة، فهذه الليوث الرابضة أمام بيوتكم العامرة، وهؤلاء الشم الأباء المرفوعو الهامة الموفورو الكرامة من شيبنا وشباننا هم ذا بين أظهركم، جاءوا يقودهم الخال أبو رائد مع هذه الوجوه الطيبة من شيابنا تاج رؤوسنا وفخارة حياتنا، وشبابنا حدث عنهم ولا حرج. كم تهفو قلوبهم للقياكم، وكم تزخر حياتهم بذكراكم. ها نحن ذا قد سطرنا بالأمس بمداد من نور وحروف من ذهب عقد زواج ابن الأكرمين، ابننا جهاد رائد روشم حبايب، الشاب الأديب الأريب المهذب صاحب السمعة الطيبة والذكر المبارك، هو ووالده وأعمامه وجده وأجداده وأحبابه ومن جاء منهم من أصهارهم، على صاحبة الصون والعفاف ابنتكم رنين عماد بكري، وذلك على سنة الله ورسوله. أخي عماد، أعمامك أصحاب الهامات والقامات، وأخوالك حدث عنهم ولا حرج، رجال أطياب كرام أبناء كرام، ومن هم في حضرتك أبصم لهم بكل الإعزاز والإجلال والإكبار. لذا زحف هذا الجمع المبارك إليكم وطلب منكم مصاهرتكم، وهو شامخ بكم معتل ومفتخر بسمعتكم الطيبة. ها نحن ذا أيها الكرام من أهالي جلجلية الموقرين بين أظهركم
مهما طلبتم لبينا، فنحن رجال رهن الإشارة نكون في سبيل الخير وفي سبيل الرفعة والمحبة والمصاهرة والأخوة. فبارك الله في أهل سنجل وكراكرا وحبايب ومن لف لفهم وجاء في جمعهم، وبورك في أهالي جلجلية. وها نحن ذا سننصت صاغنا لمن يرد علينا، وبارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا في أهالي سنجل والضيوف الكرام الذي أتيتم من بلدكم الأولى إلى بلدكم الثانية، وأنتم تعرفون كم الزمان الذي يربط بين البلدين، النسب الكوي العظيم، المحبة بين الطرفين، الصداقة والمعاملة ما بين الطرفين بالاحترام. أما أهالي جلجلية، أنا وأهلي وبلدي وعائلتي وبحضور دار ياسين البكري على رأسهم أخي بهجات أبو شادي، أنا وإخواني والجميع نستقبل هذه الجاهة الكريمة. إننا نرحب في أبو الراعد وعائلته المحترمين، ونتشرف بحضوركم وبنسبكم. واليوم هذا يوم سعيد أن لنا ولكم، ونطلب من الله أن يجمع بين الطرفين على المحبة وعلى السعادة. وإن الله يبارك للعروسين وأن يوفق بينهما على خير إن شاء الله، ويعطيهم الذرية الصالحة إن شاء الله. أما عن طلب البنت فهو طلبكم مجاب، وإننا من طرفنا وأنا وإخواني والأخ بهجات الكبير السن وكبير القدر، ولكم منا ألف ألف مبروك. وأيد أن أبعث سلامي إلى أخي أبو عماد الذي لا يوجد بيننا، بل هو يوجد في قلوبنا، ونبارك الحفل الخطبي له. ألف مبروك وألف مبروك، وعلى هذه القبول وعلى هذه السنة الله ورسوله الفاتحة. حي يا كيوم. ألف مبروك. بارك الله للبلدين وللعائلتين وللعروسين، وجمع الله بينهما على خير. أكرمكم الله وبورك فيكم وجزاكم الله كل خير. واحنا ماشينا من بلد لبلد، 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 واحنا خذينا بنت شيخ البلد، واحنا خذينا بنت شيخ البلد، واحنا ماشينا من بلد لبلد، واحنا ماشينا من بلد لبلد. واحنا ماشينا من حارة لحارة، واحنا ماشينا من حارة لحارة، واحنا ماشينا من بلد لبلد، واحنا ماشينا من
ذبحنا على الطريق يبشينا واحنا ذبحنا على الطريق يبشينا جناكم والشمس فيا لفينا عند ابو العريس ومبارك يا اهل الحاميه هذا النعنع نعنع نعنع يا بهذا